السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم إن شاء الله تعالى سأريكم كيفية إصلاح الماوس اللاسلكي، حيث أنه وجدت فيه عطلا في اللمبة الضوئية عندما أشغلها. عندما أقوم بتشغيلها نلاحظ أن اللمبة تشتعل ثم تنطفئ فجأة، وهنا سأقارنها كذلك في نفس الوقت مع الماوس السلكي. فهنا سأقوم بفتح هذا الماوس. بطبيعة الحال كلا الماوسين فهما يشتغلان بالليزر. سنحاول مقارنة الأجزاء الداخلية لكل من الماوس السلكي والماوس اللاسلكي. سأقوم الآن بفتح الماوس اللاسلكي. لنقارن ونلاحظ المكونات والعناصر التي يتكون منها في الداخل. إذن كما تلاحظون تقريبا تشابه كبير في العناصر المكونة العناصر الداخلية المكونة لهذين الماوسين، الماوس السلكي والماوس اللاسلكي. هنا نلاحظ الترانزستورات، القطع الإلكترونية الأخرى. بطبيعة الحال قطع إلكترونية قليلة جدا. وبالنسبة للماوس اللاسلكي إذن الأزرار تشتغل بشكل جيد، ولكن المشكلة الوحيدة هي كما قلت لكم هي أن الليد عندما يشتعل ينطفئ فجأة، ولا أدري أين السبب. هنا زر التشغيل، عندما أقوم بتشغيل الفأرة تنطفئ مباشرة. إذا أخذ سليك صغير لأقوم بإيصال بعض العناصر حتى أحدد أين يوجد المشكل أو أحدد العنصر التالف. أخذ سليك آخر، لاحظوا إذن هذا العنصر كما تلاحظون هذا هو العنصر الذي لا يعمل بشكل جيد، وهو منظم فرق الجهد. إذن هذا العنصر هو الذي لا يشتغل بشكل جيد، منظم فرق الجهد. إذن الذي سأقوم به سأقوم باستبداله، حيث أنه سأخذ هذه القطعة وجدتها في أحد الشاحنات.
التالفة. إذن هناك وجدت هذه القطع الإلكترونية وسأقوم بنزعها ثم أستبدلها بالتي لا تعمل بشكل جيد. لذلك سأستعمل كاوية إذن سأحاول باستعمال الكاوية بطبيعة الحال إذابة اللحام الذي يثبت هذه القطع الإلكترونية. إذن هكذا. إذن سأقوم بإذابة اللحام الذي يثبت هذه القطع الإلكترونية. إذن الآن قمت بنزع هذه القطع الإلكترونية ثلاثية القطب. إذن فهي التي تساعد على تنظيم فرق الجهد في الدارة الكهربائية التي توجد في الفأرة. إذن سنحاول تجريب هذه القطع الإلكترونية. باستبدال هذه القطع الإلكترونية كما تلاحظون الآن زر الفأرة أو عفوا الآن اللمبة الليد تشتغل بشكل جيد، وكلما اقتربت منها إلا وهكذا. إذن أصبحت الآن شغالة وتم إصلاح المشكل كما تلاحظون. الآن تم إصلاح المشكل، أتمنى تشتغل الفأرة بشكل جيد. أتمنى أن يعجبكم الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا والضغط على زر الجرس لتوصل جديد قناتنا، وشكرا لكم.